الداعم الأكبر اللي كان بالقروض أو الهبات هي الاتحاد الأوروبي. الاتحاد على طول كان دائما الاتحاد الأوروبي. هذه مهمة يعني. والبنك الدولي دول الخليج خاصة المملكة أعطت مصاري كثير، بس مش ضرورة للدولة. صح، مش ضرورة للدولة أبدا. عطت مصاري كثير كثير، مش شوي. عطوا بالانتخابات، شو اللي خص الدولة فيها؟ الأمريكان كانوا بوقت من الأوقات داعسين فرمات علينا أيام ما أيام ترامب، داعسين شوي، ترامب وبومبيو، إنه أنتم بتخلصوا من حزب الله. يا أخي كيف بنخلص من حزب الله؟ مرة بتعرف شو بيقولوا لي خيي؟ إذا أنتم تبعتوا 100,000 مريض وبتخلصونا من حزب الله وبدكم تحتفلوا الشامبين علينا. طيب شو بدي أقول له؟ أنا فيني أخلص من حزب الله؟